الله يكون بعونك البرشلوني. لا لا لا، مستحيل مستحيل. مبابي عم برسل سلامات صواريخ قبل مواجهة برشلونة بالكلاسيكو. لا لا مستحيل. شو الهدف؟ ايش الهدف اللي سجله مبابي؟ الله يكون بعون برشلونة. مبابي عاد، واي عودة هذه يا مبابي. صواريخ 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 على سيلتا فيجو. يا ولد على الهدف، يا ولد على الهدف. بذكريات مبابي مع باريس سان جيرمان. الله يكون بعونك يا البرشلوني. هاري كين مسجل هاتريك من شوي، وحاليا كيليان مبابي عم برسل الصاروخ بوم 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 بوم، ليخلي كل جماهير برشلونة حاليا عم بتعاني. كل جماهير.